ام عمرو صح؟ ام عمرو انت بتفرشي كل يوم؟ كل يوم فساتين الزفاف بتبدأ عندك من كام؟ من 1000 جنيه. من 1000 جنيه؟ يعني زي ده بـ1000 جنيه؟ اه يا بنات فستان اهوت، يعني هو مش محتاجها ولا محتاج غسيل اصلا كمان. وعندي الـ500 برضه ستيك. ده بـ1000 جنيه، ما شاء الله عندها تشكيلة حلوة. انت عندك اشكال تانية غير ده؟ اه هي قالت الحد اللي جاي هتنزل تشكيلة جديدة. وهي عندها مثلا الحاجات اللي فوق دي عاملة كام؟ نعم، الحاجات اللي فوق دي عاملة 200 و250. 200 و250. والأطفال اللي زي ده الشورت وكده مختلف الأسعار بقى، يعني من رينج كام لكام؟ من رينج من أول 30 وأنت طالعة بقى. من 30 وأنا طالعة؟ اه 100. فساتين الصغيرة دي عاملة 100 جنيه، ده كله عند أم عمرو. ليكي رقم تليفون بقى؟ اه يا حبيبي. اه الفستان ده 400 جنيه يا بنات اهو، 400. فعندها حاجات تانية كتير اهيت، سواريه اللي فوق دول 400 كمان؟ لا اللي فوق دول اي حاجة فيهم 150. اللي فوق دول لا 100. دول كده، لا دول كده عاملين 400 برضه. 400 صح؟ اه ده من هناك ده خالص في الاخر عاملين 150. اه اللي هو هناك ده اخر ده 150، اللي هناك ده اخر ده بـ150، لكن ده عامل 400 جنيه. اه يعني هي عندها بمية ومية وخمسين وفي بـ200 وفي بـ400 وفي بـ1000 جنيه، يعني كل حاجة حسب شغلها والحجم بتاعها، يعني صغير كبير. شايفين ما شاء الله جميل، شايفين الأشكال دي كلها اهي عند أم عمرو. ما تقولي لنا بقى رقم التليفون. 0100 83 88 633 633 عند ام عمرو في الوكاله. هي فرشه كل يوم. اللي زي ده عامل كام؟ 150. لا يا حبيبي ده عامل 300 عشان جديد المستورد. اه ما انا عارفه لسه بالتيكت بتاعه ده ب 300 جنيه يا بنات. ده ب 1000 جنيه؟ اه يعني كام اللي هيجي لك هتعمل له خصم يعني؟ هتعمل له خصم. وده زيه؟ اللي ورا ده؟ اه ايوه جديد. يعني فرنج كام كده؟ 1000 جنيه. شايفين ما شاء الله عندها فساتين حلوه قوي يا بنات. ده كله فين؟ عند ام عمرو في الوكاله. هي فرشه كل يوم. شايفين الشكل بتاعه حلو قوي. ده بـ1000 جنيه ما شاء الله تحفه. وده جميل قوي ده. شايفين شكله في منه الاصفر. لو عندها بلا مستورده وبلا مستورده بتبدا معاكي من كام؟ تبدأ معاه من اول 50 وانت طالعه من لحد 1000 جنيه. ربنا يوسع عليك يا رب. حاجات ماركات.